بقالك سنة بتذاكر انجلش وبتسمع بودكاست كل يوم وخلصت 3 كورسات في 3 أماكن مختلفة، ورغم كل ده بتحس إنك لسه طفل عنده 5 سنين. بتستخدم كلمات بدائية وبتغلط في الباست والبريزنت سيمبل تنسز. دايما حاسس إن في سقف ليك ونفسك بس مش قادر تعديه. أحب أطمنك وأقولك إنك مش لوحدك. الإحصائيات بتقول إن من 70 ل 80% من متعلمي اللغة بيتحشروا في المنطقة دي وما بيقدروش يوصلوا أبدا لدرجة الطلاقة الحقيقية. أنت محشور في أخطر مرحلة من مراحل تعلم الإنجليش، الانترميديت بلاتو، المنطقة اللي فيها الفهم 100% والأداء 20%. ما تستغربش، ده مش أنا اللي بقول كده، دي جامعات عالمية زي تورونو وكامبريدج. لما تشوف فيديو الحلقة كامل على اليوتيوب هتعرف ليه أنت محبوس هنا وإزاي تكسر سقف اللغة ده من خلال خطة عملية من 3 خطوات. هسيب لك اللينك في أول كومنت. This is Detective Who English Decoded.